تغييرين وحده. رضا متولي ترد مرة تانية والهدف الأول. الله عليك يا رضا متولي، الله عليك، تسلم رجليك يا ابني. معنا الكابتن عبد اللطيف الدوماني المدير الفني لفريق ديكنس، وتهنئة من قناة القاهرة وبرنامج كرة بلدنا بالفوز النهارده على فريق سمنود. كابتن عبد اللطيف، النهارده فريق سمنود لعب بمبدأ الفير بلاي، لكن فريق ديكنس لم يظهر بالمستوى المعهود. تقول ايه النهارده كده؟ طبعا بقول لحضرتك نادي سمنود طبعا نزوله للدرجه الثانيه، اتمنى ان الناس فيها المسؤولين يعيدوا ترتيب الاوراق من جديد. نادي كبير، نادي له شعبيه كبيره جدا، اتمنى ان شاء الله انهم يقدروا يلموا نفسهم ويتحدوا بقى الفتره الجايه عشان يقدروا يرجعوا سمنود طبعا لوضعه الطبيعي تاني. الحاجه الثانيه دي ماتشات صعبه جدا، سمنود مش بيك على حاجه، بيلعب بدون ضغوط. انت نازل فرقه ديكرس نازله النهارده مطالبه ان هي تكسب، مفيش غير حل واحد للمكسب. طبعا اللعيبه انت عارف لما يبقى محطوط تحت ضغط التوتر بيزيد، العصبيه بتزيد، وده اثر بالسلب علينا في الشوط الاول. لكن دخلت اديتهم ما بين الشوطين وعملنا تغييرات كلها هجوميه الحمد لله. في الشوط الثاني اسفرت عن هدف لرضا متولي. احنا النهارده انا بقول بلدي وفرقتي نادي سمنود هارد لك، وانت عندك فرقه كويسه جدا جدا جدا. والنهارده الماتش احنا ما كناش عايزين اداء النهارده، كنا عايزين ال3 بونت عشان نحقق مركز كويس، والحمد لله ربنا كلل مجهودنا وتعبنا طول السنه، والحمد لله يعني كسبنا الماتش. احمد ربنا واشكر فضله على المكسب النهارده وضمننا البقاء، وبشكر الناس كلها اللي ساندتنا، والف مبروك لجمهور ديكرنس البقاء للسنه الثانيه على التوالي، وان شاء الله اللي جاي احسن ان شاء الله، والسنه الجايه نستعد وان شاء الله ننافس ان شاء الله بامر الله. الحمد لله على الفوز، احنا كنا جايين الفوز اهم من النتيجه واهم اي حاجه، اهم ماتش لنا النهارده ان شاء الله عشان نضمن ان احنا قعدنا في الدوري. احنا مش مركزنا ده بس الحمد لله النهارده ضمننا بنسبه 95 ان احنا قعدنا، وان شاء الله هنفنش رابع باذن الله. الماتشين الجايين ان شاء الله نكسبهم، والحمد لله بنادي الفوز ده لجماهير ديكنس المحترم ومجلس الاداره والجهاز الفني، والحمد لله ان شاء الله نكسب الماتشين الجايين ونفنش رابع باذن الله في الدوري. الحمد لله احنا الاسبوع اللي فات كله مستعدين للماتش ده. الماتش ده اصعب ماتش بالنسبه لنا في الدوري، الحمد لله حققنا هدفنا بس ما فيش اداء، يعني الحمد لله اللعيبه كانت رجاله بس من غير اداء. الحمد لله ربنا كرمنا النهارده ب3 بونت. الحمد لله رب العالمين، ده بفضل اول حاجه لله عز وجل، ثم الدعاء والدينا والكابتن اسلام وكابتن الدوماني. بنتعب كتير في التمرين والحمد لله ربنا بيوفقنا في الماتشات، ومتهيألي ال3 بونت دول اغلى 3 بونت للدوري. الحمد لله على النتيجه، مبروك لفريق ديكرنس. نتيجه شيء طبيعي ان انت بتعاني، يعني اللي احنا الماتش ده معاناه طول السنه، رحنا كتير مفيش توفيق، ربنا كرمهم بفرصه ففروق لعيبه بتخلص ماتش. في طريق بقائه بدوري الدرجة للموسم الرابع على التوالي، حقق فريق ديكنس الفوز على مضيفه فريق سمنود بهدف للا شيء. رصد هذا التقرير كاميرا محسن أبو الوفا وتعليق محمد عبد النبي، وكان معكم محمود خالد.